هذا واحد ال message اللي كنهديه، وهنا غادي يبانوا بنات الناس اللي كيخافوا من رجالتهم ويخافوا من خوتهم، ويبانوا بنات الاصل اللي هي كتقول لك انا مسلمه، اللي كتصلي. هنا غادي تبان ويبانوا بنات الناس. انا كاين شي وحدين هنا خوتي كيبارطاجيو لي بنات، وكاينين في اوروبا وكاينين في المغرب، وهذا كتبارطاجي live، كتدخل كتلقاها في وسط ال live كتضحك، والله العظيم الا تلقاها تضحك مع الرجال. بغيت نوصل لك غير واحد ال message بنت الناس، هذه 2025 واش كاين شي وحده اللي راهم يضحكوا عليها لا في المصاحبة ولا يطلعوها ال live، يطلعوا بها التكباس، يطلعوا بها المشاهده. هذاك اللي مطلعك راميك جوردات ومطلعك في ال live، المتنوخ ديالي وفرحانه بك، يرمي لك قلب ديال المية اللي ما دارش حتى 100 دورو حتى 100 ريال. هذاك علاش ما تقوليلوش انت جيب امك واختك طلعهم ال live؟ امو يخليها في الدار، وامو يخليها عزيزه، ومرتو خليها عزيزه، وانت يا كاسوله جي طلع باش دمك ال live. نعلة الله عليك يوم القيامه، راه ما عندكش اللي يحكمك. المراة اللي كتطلع ال live كتشوه راسها ماشي مراة وماشي بنت الاصل، قسم لك بالله. يحياو بنات الناس، ديري التيك توك، تضحكي، تدخلي مع النساء، دخلي مع شي groupe ديال الدين. انت كتدخلي مع السكيريات، ما يحشوا لك الهضره، رامي لك تمايا اجا المتنوخ ديالك، اجا كذا منا، انا خويا جا صيفط لي الورده، اش غادي دير لك هاد الورده؟ عامين وانا كندخل الورده هنايا، سموك بالله العظيم عمري ما خرجت شي دورو. كندير انا التيك توك، كنبغي نعطي نصيحة مع الناس وكنتعرف على الناس عزاز محترمين، واي وحده كتطلع ال live راه عندي هنايا كنقولها انا على الله وعليكم الله ما نحشم الناس، تنقولها في وجهك وغير قلع المتابعه. علاش ديال الفيديو هذا؟ غير قلع المتابعه، راه كيتبارطاجي لي ندخل عندك، غادي غير نحشمك قدام الناس. انا واحد الحاجة اللي نبغيها، نبغي المراة اللي محكومة وتخاف مع عائلتها وبنت الاصل والمحترمه. درتي تيك توك ديري باحترام، ديري فيه شي حاجة ديال الدين، ما تطلعيش ال live تشوهي راسك صاحبتي، ما تطلعيش. دابا واش غادي نقول لكم؟ دابا التيك توك ولا عامر تقريبا غير بالمجوجات، وهذا تدخل تلقى مجوجه ديالها ام اسره ولا ام فاطمة ولا، وداخله التيك توك قالك باغية تجيب فلوس، تجيبي لا دار امك.